Tous les matins, 7h, 9h, Imad Fla Radio, sur Shada FM. Très content. لا بنتي لي تصبح فيك الصاد بنتي نطلع لك ما بنتي لا راه مشكله هادشي اللي جاني في شكل ندمت اخويا ندمت واش كيطرى لكم تاكلوا مع شي 12 الليل شي طاجين ديال 3 كتاكلوا بوحدك ناري والبروبليم سي با دابا هو المشكل تكون شبعتي انت قبيل غير كيبقى محطوط حداك وكتبقى سي فري كو بلا خبز ولكن كليت بزاف تيلمون سي فري كو ملي كتاكل بزاف كدير دي كوشمار سي فري هاد القضيه تيقولوها انا كنت تجيب ديال الله الليله كليتي في الليل وما كدير دي كوشمار ابا درت دي كوشمار اكزاكتومون البارح حلمت براسي واحد السيد هز عليا واحد الموس ياك ورابطني بقنبه Je vous assure. Carrément. Ah oui, non, mais c'est violent. كنت عارفه c'est le patron de la radio. Je vous assure. جاي في الصباح ومخلوع جاي حاضي مع الباب باين ندخل le patron le plus âgé. C'est lui. Ah ouais, ça marche. On a compris. والله ما قلت ليه خلصني والله داكشي تنفكر فيه دابا لقيتيني تنفكريك ما قلتي لي خلاص ولا جي جو سي با هذا اللي وداكشي فين في لوتريش عرفت داكشي مخربق في لوتريش وحدانا مدينه قديمه ديال الدار البيضاء ناري لا لا مرونه الوقت مرونه واحد النهار حلمت فريد شوقي با كنهضروا واحد لو سوجي اللي شويه سي سبيشال كنهضروا على الشوافات هذا الصباح بون ميزا بار كو هادشي اللي كنهضروا عليه سي الشوافات ولا الواحد كيمشي على الشوافات صديق حرام وكيشرك بالله مي كاينين بزاف الناس اللي كيتعاطاو لهادشي وكيمشيو عند شواف وشوافه وي داكوغ غادي نسول ليلى كيم واش عمرك في حياتك تاوي ليكسبيريونس باش تلاقاي مع شي شواف ولا شوافه دو فوا جوج مرات دونك كتاكدي بان المره الاولى واش هما ديفيرون هو واحد بوحدو دو بيرسون ديفيرون داكوغ وعلاش مشيتي عندهم par curiosité, en fait, j'ai une copine qui fait un drôme assez régulièrement et à chaque fois elle m'en parle, elle me parle. Donc la première fois c'était pour l'accompagner. J'ai pas compris grand chose. La copine, اللي سميتها ليلى كيم. Oui. Donc j'ai pas compris grand chose, donc elle me faisait la traduction. C'était de la grosse arnaque. Et je me suis dit non, je vais pas rester sur une grosse arnaque. Donc, j'ai juste envie de savoir. تكمل الفكرة ديالها. D'accord. Donc je suis allée voir une deuxième chouafa. Et c'était très drôle parce qu'elle te sort des trucs tellement gênés. Enfin, c'est tellement tout et n'importe quoi qu'il y a forcément un moment où elle va dire quelque chose qui te concerne. بحال ديك القضيه ديال انت كنتي كتبكي بزاف ملي كنتي صغيره ياك بحال هكا وي كنتي كتبغي ديما شي حاجه وما كيعطيوهاش ليك. Non, il y a une femme qui m'a dit oui, est-ce que ملي كنتي صغيره on t'a pas enfermé pendant une longue durée dans une pièce où il faisait noir et tu pleurais. Non, désolé. D'accord. فدوى ديال ستاندار عندك شي تجربه مع شي شواف ولا شوافه؟ وي مشيت 3 المرات. اوه جوج 3 يوصل قلنا 4 زين. لا مشيت 3 المرات. ماشي مشيت باش نضحك ماشي مشيت ولكن مشيت حيت كان كيعجبني الحال. كيفاش كيعجبني نجلس عند شوافه تبقى هي تهضر معايا بحال اون ثيرابي بسيكولوج واش ما كديش في ديك الهضره ديالو انت عارف داكشي كذوب ولا لا كتيق لا بارفوا انا كنبغي نتيق باسكو تا راكونت تيلمون دي تروك اللي يقدروا الا طراو يكون داكشي زوين كتيق ناري ça fait cas désespéré oui non mais moi la première elle m'a annoncé que j'allais mourir non d'accord بغيت انا نسولك شحال خدات ليك فاش قلتي يا غروس ارناك شحال خداتك ديال الفلوس je crois que c'était 300 dirhams ولا 500 dirhams donc دابا ما بقيتيش مشيتي مع صاحبتك هذه انت اللي خدات لك الفلوس ما وي حصلات كتخيلها كتقولها قلبي تخمامي لا كتعرف الفرنساويه non je comprenais pas parce qu'à un moment il y a ma copine elle me fait je بدي الفلوس je prends l'argent mais elle me dit non tu le mets pas sur la table حشومه ben je le mets où tu soulèves la nappe et tu glisses le flou en dessous. J'ai soulevé la nappe, il y avait plein de billets. Il y avait plein de billets en dessous. شدي معك فلوس يونس ديال الويب وي مره واحده وراجل اوه انت مشيتي راجل لا ماشي مشيت كان مع واحد الدري صاحبي هو صاحبك سميتو يونس جوال لا ماشي داك الشيء كان مع واحد الدري صاحبي هذاك السيد هذاك لا هو هذاك الدري صاحبك سميتو يونس جوال لا ماشي يونس اوكي وراجل ماشي مراه
دونك كان مجيمر وداك الشيء حتى هو بارك مجيمر تيدير راسو تيهضر مع راسو تيدور على اليمين تيدور يهضر على اليسار تيبدا يهضر معاك تيبدا يقول لك شي حوايج نتوما جيتو في واحد الطوموبيل نتوما هذا انت عندك خوتك انت شي حاجه اللي نورمال اللي كاينه واحد الشيء ملي بدا خص الفلوس وهذا ما لقى ما يدي مني داكور قلت له لا خويا بصحه انت ايمن لا والو لا فيغيتي لا ما كرهتش نمشي غير باش نضحك Franchement, c'est une expérience à faire. باش نضحك فعارفين هذا الشيء حرام وكنشركوا بلا فدي ولكن ما غاديش دير تمشي عندها باش ويهضر ما نبقاش نضحك ليه في وجهه C'est drôle. ولا اللي قال لك قول ليه لا ما عندكش الحق كذوب Non, mais ils ont un sens ومني de تسالي صرفقوا بلاخ Ils ont un sens de l'observation. C'est ça qui est important, c'est ça qui est intéressant de voir. انا كنقول علاش هاد الناس اللي قادرين عندهم هاد القدره كامله علاش مازال ما دايرينش الفلوس علاش ما لاباسش عليهم علاش ديما كيبقاو في نفس كون كان الخوخ يداوي كره داوا راسو هذاك الشيء اللي كاين لا ولكن باش عرفتيهم ما عندهمش الفلوس. الشوافه اللي كنت كنمشي عندها شاريه دار في جديده اسمح لي لا دار جديده راه سي با فلوس دار جديده دار في كازاك وعندك 4 ديور راه سي با فلوس هذيك راه يلا البديه دي سالوتاسيون عزيزه عزيزه الشوافه وي الله مشيتو بعيد معنا سعيده كتعيط لينا مربات صباح الخير سعيده Oui, صباح النور عماد صباح النور à toute l'équipe. Moi je n'ai pas eu une expérience réelle مع الشوافة اللي هي حقيقية, mais je vais juste vous raconter ce qui m'est arrivé. Moi je connaissais une amie. Oui. Allô? Votre amie s'appelle Saïda, non? أنا سميتي سعيدة. Oui. Votre amie aussi, non? لا mon amie ما سميتهاش سعيدة. مرحبا. Et donc هاد صاحبتي كانت كتشوف في الكارطة. Et une fois, moi j'avais un copain où كنا مخاصمين و je me suis dit ça fait Céline. Et du coup واحد النهار جات لي الكارطة وتقول لي عرفتي شنو غير حلي هذاك التليفون ديالك وملي خدات الكارطة قالت لك انت باغيه واحد لا ما سمعت شنو قلتو دابا قلتي لها سالينا هي خدات الكارطة قالت لك انت باغيه واحد وصافي بقيتو بحال هكا طيب سيتي بريسك سا دونك قالت لي عرفتي شنو راه كيعيط لك في التليفون غير حلي تليفونك الوغ افيكتيفمون حليت هذاك التليفون enfin je l'ai remis en marche وهذا داك لو نيميرو il m'appelle تصالحنا اي لا نو سوم ماريي وعندي بنيته عندها كارطه ناري عافاك عطيني النمره ديال شوافتك Imad Fla Radio sur Shada FM. يونس جوا بغى يدير لنا على لاستوس كيك ديال الصباح. يونس صباح الخير. دونك لاستيوس ديال هاد الصباح هي كيفاش تقدر تهضر في فيسبوك بلا ما يعيق بك حتى واحد. تقدر تشوف لي زاكتواليتي دابا راه زادوا فيها ميم لي فوتو اي لي فيديو. تقدر تشوف لي فوتو اي لي فيديو. تم البارح اليوم باسكو انا شفتها يا 2 سمان. داكور. دونك دابا تزاد فيها حتى ميم لا فونكسيون فيديو. دابا راه كتقدر تزيد بنادم يمكن لا اجوتي لا ما كايناش اجوتي دابا لي زعما. دونك كاينه غير فوتو اي فيديو تقدر تشوفهم. دونك كتحط الصوغي فوق لا فوتو. دونك هاد لاستيوس هادي المهم لو سيت سميتو هارد ووركين هاردلي وورك .en كيفاش كتكتب هاردلي دونك HARDLY وورك دونك WORK .en كتدخل لهاد لو سيت عندك دو ليان الكليان ديال الفيسبوك والليان ديال تويتر حتى هو تويتر اللي بغيتي فيهم. دونك باش تدخل الفيسبوك كتورك على لو ليان ديال الفيسبوك كيخرج لك لوتوريزاسيون كدير اوكي اون فوا كدير اوكي لوتوريزاسيون تعطيك لا باج فيها اكسل كوميم وي هاد لا باج اللي فيها اكسل شنو فيها لا بارشي ديال لا بيرسون وهادشي كيخدم في كو سوا في ماك في اي او اس ولا في ويندوز نامبورت كيخدم في كلشي. دونك لا بارتي كاين البارتي الاولى تيقول لك شكون اللي بوستا الكومونتير ولا ستاتيو ولا هذا. البارتي الثانيه تيقول لك لمن الا طاغا شي واحد ولا شي حاجه تعطيها لك عاد تعطيك الوسط لاكشواليتي اشنو دار حط فوتو فيديو اشنو حط وتعطيك حتى داكشي اللي حط. دونك دابا اللي دايز حداك ما كيبانش ليه انت حال واحد لاباج ديال فيسبوك تيبان ليه حال ان تابلو اكسل كتبان بحال خدام اكزاكتومون سي مانيفيك. واش تقدر دير واحد امبريم ايكرون ولا سكان ايكرون وتحطها لينا سور لاباج كي غدير ديالك غيشوفوا الناس اللي لا ماشي مشكل ديال شي واحد اخر ديال عماد في الراديو. معنا فيصل كيعطينا من اكادير. صباح الخير فيصل. صباح النور سيدي. صافي فيصل لاباس عليك؟ تو بيان الحمد لله. الا يمكن لك تنقص من لا راديو ديالك ولا تفاها كاريمون تسمعنا من التليفون سا سري ميو. اييه مرحبا. الوغ فيصل انت عندك اون اكسبيريونس مع هاد الناس هادو؟ اييه ديجا مشيت عند واحد السيده كان وقع لي واحد البروبليم. وي كان وقع لي واحد البروبليم ونصحني واحد الدري صاحبي عند واحد السيده ومشينا لعندها كاينه في
واحد الحي في اكادير اللي هو حي ماشي شي حي زعما ناقص ولا شي حاجه باسكو سمعت قبيله كيقولوا واش كون كان الخوخ يداوي راسو انا سمعتها اي ولكن هاد السيده هذه واصله بالجهد كاع كاريمون كاريمون واصله بالجهد وما خاصهاش وديغريغمون ولا تدير داك الشيء غير بثمن رمزي وصافي. داكور. وديجا كنت عندها انا والبروبليم اللي كان عندي تحل فهمتيني. وهذيك السيده لا بروميير فوا اللي مشيت لعندها زعما كتجيب لك كلشي مقاد. كتجيب لك كلشي مقاد اون فوا كتقول لها سميتك او السميه ديال الوالده ديالك. كتعطيك كتقول لك شي حوايج زعما اللي ما تقدرش تطيق. واش هادشي يعني كتشد معاه رونديفو قبل شحال الوقت باش كتشد معاه رونديفو؟ لا ما كتشد معنا رونديفو لا حتى شي حاجه. هي ديجا ما كتخدمش معنا بوغ كي. داكور. كتخدم غير مع الناس اللي كتعرف. داكور ما كيديروش عليك اون ريشيرش زعما قبل. الناس اخرين. داكور. وانت شنو تو ساتيسفاي زعما من هاد الريزولتا؟ غير الصوت شي شويه ما كنسمعكش مزيان. واخا واش انت تو ساتيسفاي من هاد الريزولتا؟ واش غادي نقول لك اخويا جو سي تيلمون ساتيسفاي. كان عندي واحد البروبليم اللي كنت واقف فيه فهمتيني. واحد البروبليم دو ترافاي كنت واقف فيه تقريبا وهذيك السيده راه حلاتو. ممكن غير نكون شونس وصافي غير تسطحتي مع هاد القضيه هادي زعما سيتي با فريمون. واخا اسمح لي يا سيدي. وي هاد السيده هادي الا كانت غادي يجي داك الشيء باغ شونس علاش انا كنت واقف فيه. كيفاش ما فهمتش كيفاش كنتي واقف فيه ما فهمتش. يا دابا واحد بحال قلتي دابا واحد المساله عطاها لك الاستاذ ما قدرتيش يتحلها. مشيتي هي حلاتها لك. باش تحلها وجات هي وحلاتها لك. مي سي با يمكن كدير غير ان رول ديال البسيكولوج ولا شي حاجه كتبقى تهضر معاك وصافي نو با دي تو داكور اوكي بون اكسبيريونس. كاينين بحال هذوك اللي كيضحكوا على عباد الله. تقول لك شي حاجه اللي هي عاديه. تقول لك بحال دابا يكون عندك شي بروبليم مع شي وحده ولا شي حاجه تقول لك ما طويله ما قصيره ما غليظه ما رقيقه صمبره تقدر تجيبها كابال روندا تقدر تجيبها فهمتيني. ولكن ملي تقول لك فوالا راه ها فين غادي تمشي وها فين غادي تمشي وغتلقى الحاجه. بحال دابا انايا البروبليم اللي كان عندي واحد البروبليم يعني شخصي شي شويه فهمتيني. يعني كنت مع واحد السيده قبل وكذا وقع لي واحد المشكل يعني واحد المشكل بيرسونيل فهمتيني. وي وقالت لي هذيك السيده عندك شي حاجه السيده دارت لك وفي البلاصه الفلانيه غادي تمشي للمقبره الفلانيه في اكادير. زيد غتمشي للمقبره الفلانيه في اكادير وغادي اول مش غادي يبان لك غادي تمشي تمايا وغادي تحفر غادي تلقى المسائل ديالك. ومشيت لقيت واحد المش البلاصه فين كان داك المش مشيت حفرت فيها لقيت فيها واحد الرزمه فيها التصويره ديالي وفيها شي زغاب وشي وبحال شي زعما ما كتقولش بان السيده وجدات هادشي قبل تروكي وصيفطوا الناس اللي حطوا داكشي تما باش اتفقت مع المش. لا ماشي تتفق مع المش ديال الناس اللي غيمشيو يحطوا المش تما باش انت تجي وتلقى داكشي مزيان باش تعاود ترجع عندها. لا ما يمكنش يكون باغ كونسيدون ما يمكنش. بون داكور اوكي فيصل. ودابا انت مره اخرى الا جاتك عاوتاني فرصه تمشي لعندها ايوا اش غادي نقول لك نمشي لعندها. علاش ما نمشيش لعندها؟ فيصل لي انا واحد المشكل اللي الطبيب ما قدرش يحلو غادي نمشي لعندها. Faisal, reste en ligne, je te prends standard, j'ai besoin du numéro de la dame Bellia. C'est énorme. Rendez-vous demain matin à 7h avec Imad Kotbi et toute son équipe.